السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناة الخياطة مع عفاف. اليوم غادي نديرو هاد الدرس هذا اللي كيجي زوين بالعقيق وبالراند، مخدوم بالراندا. نبداو على بركة الله. كنديرو هذا الدرس هذا ديال هاد الدرس هذا هو الاول. كنلويو جوج لويات، دائما جوج لويات. كنجيو لهاد البلايصه هادي تنخشيو هنايا، نديرو واحد الدقة بيناتهم. الدرس هذا كيجي في الكمام وفي القب. الا كنتي خادمه جلابه ولا هذا بشي رشمه صغيرة كيجي هذا الدرس هو اللي كيجي زوين. الا كنتي خادمه بالعقيق كيجي زوين هذا الدرس، وتقدري تكبري هاد الضربات هادو، تقدري ديري الدرس ديال جوج ولا ثلاثة يكون كبر من هذا شوية، وكتجي بيناتهم هذيك العقيقة هي كتجي زوينة. المهم كنستمروا على هادي بحال هكا هاد السطر كامل كنديو، وكنجيو عاوتاني نعاودو نبداو من اول ثاني باش نخدمو العقيقة. كنشدو هاد العقيق كنخدمو بالبرا نمره 7 هي اللي كتدخل لنا في العقيق. كنشدو الخيط تما وكنجيو للعقيقه نركبوها. كنجيو لهاد الراس هذا تاني نشدو بحال هكا، كنجيو تاني للراس الاخر نعاودو نشدوها باش تسقى لنا العقيقة. كنجيو لهنا كنشدو غير هنايا تنعمروها، نديرو جوجات هنايا باش تشد لينا. نجيو لهنايا تاني هكا نهزو دوك الخيوطه كاملين نجمعوهم، نحاولوا نهزوهم كاملين باش ما يبقى حتى خيط لتحت. كنعمروها تتعمر. الحقيقة الثانية. تيجي حتى في ال col ديال القميص. الا كنتي دايرة شي قميص رشمه صغيرة ديال الراندا كتجي هاد الخدمة هادي كتجي حتى في القميص من الفوق من ال col. كنكملوا على هاد الطريقة هادي بحال هكا، كنمشيو مع هاد الطريقة هكا حتى نكملوا. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بالاشتراك ديالكم، بالضغط على الزر abonner وديروا لي j'aime، تخليوا لي التعاليق ديالكم وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. يلا ومع السلامة، ونتلاقاو في فيديو جديد في حلقة جديدة ان شاء الله. يلا مع السلامة.